الأسرة وتحقيق الأمن الفكري أهم ركيزة من ركائز تحقيق الأمن الفكري ونبذ الانحراف بكافة أشكاله. ولن نستطيع الوصول إلى بر الأمان إلا من خلال أهم مؤسسة اجتماعية في حياة الفرد والمجتمع، ألا وهي الأسرة. إن للأسرة من الأبوين جميعا أو من ينوب منابهما أثر عظيم في توجيه أبنائهم وحفظهم مما يضر فكرهم وأبدانهم وأموالهم. وقد أمر الله عز وجل بحفظ الأبناء حتى في أموالهم، ونهى عز وجل أن يؤتى الأبناء أموالهم ليفسدوها إذا كانوا قاصرين غير مدركين. وكذلك أمر الله عز وجل بالإحسان إليهم وتربيتهم. التربية الصحيحة هي الوسيلة المثلى لإحداث أكبر قدر ممكن من الوقاية من الانحراف الفكري والسلوكي. ومن هنا فإنه يقع على عاتق الأسرة أن تقوي العلاقة بين أفرادها وتترفع بأبنائها عن الخلافات والصراعات، وأن تحقق الرعاية التربوية المتكاملة لأبنائها. ويتحقق ذلك بالتعديل والتهذيب المتدرج من خلال تنشئة الأبناء على القيم الخلقية والفكرية البعيدة عن الغلو والتطرف أو الانحلال. يعد الأمن بشكل عام من الحاجات الأساسية للإنسان، وهو من أعظم النعم التي امتن بها رب العالمين على عباده، حيث يقول في كتابه: الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ولا بد أن نعرف أنه عند محاولة تعزيز وتحقيق الأمن الفكري لا بد أن نربطه بالأسرة، فهي النظام الإنساني الأول ومن أهم وأكثر المؤسسات تأثيراً في حياة الأفراد والمجتمعات. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.